اسباب كتيره ممكن تخلي العربيه تجيب جوان. باشمهندس عبد الحميد، تجربه جديده انت قلت لي مفيده جدا للناس، للفنيين كمان قبل ملاك السيارات، هم يخلوا بالهم ويركزوا ايه الاسباب اللي ممكن تخلي العربيه كل شويه تجيب جوان وش سلندر. وبصراحه انا الموضوع ده بسمعه كتير، كل شويه الاقي عربيه جايبه جوان وش سلندر. بص يا هندسه، ايه المشكله اللي هنا؟ هي دي عامه من مشاكل النوادر شويه، تمام كده. العميل ده تقريبا خلال 12 شهر عمل جوان 6 مرات. تمام. جوان وش سلندر، يعني يحل وش السلندر ويعمل حاجه اسمها جوان وغير زيت وفلتر وبتاع 6 مرات. فالعميل اخر بقى ما زهق فجالي فحكى لي القصه. حلو. فقلت له انا الاحتمال الكبير جدا جدا يبقى في نصيبه في البلوكه نفسها. تمام. الموتور عندنا بينقسم لجزئين، جزء تحت اللي هو البلوكه ووش السلندر من فوق. تمام. لو دول مش مقفولين كويس على بعض يبدا يحصل تهريب، فيحصل حاجه اسمها سخونيه فالجوان يضرب. حلو. فيبدا الزيت يطحن على الميه والقصه اللي احنا عارفينها دي. تمام. فبالفعل فكيت اول وش السلندر. النصيبه بقى اللي هم عملوها ايه بقى؟ اللي هم بوظوا له وش السلندر من كتر الخرط. للاسف. يعني لو كل فني خد ملي او نص ملي من وش السلندر فدمروا له وش السلندر. طب وانت كده هتحتاج تملاه يعني ولا تغيره؟ انا دلوقتي بقى اللي بعمله لنا طبعا في محايلات مع المخرطه اللي احنا نوصل لحلول عشان ما نكلفش العميل حرام وش سلندر كامل. بس فكينا بقى البلوكه وبعتناها وقسناها وحقيقي طلع توقعاتنا صح، وطلع البلوكه نفسها هي اللي فيها التفقيعه وهي اللي عامله المشكله الاكبر ما بين الجوان والوش. دي مشكله دايما في الناس اللي هي بتستسهل وما بتبذلش مجهود وما بتراعيش ضميرها في حته اللي هي تراجع وتفحص العربيه بشكل جيد وتكلفه كتير قوي هندسه على العملاء وعلى الفاضي.